ما هذا يا فضيلة القاضي؟ وضح لي. السلام عليكم وأسعد الله أوقاتكم متابعين الكرام. حكم بالمهب وحكم بالذهب. هذه يا جماعة الخير قصة مشهورة جمعت الرئيس إبراهيم الحمدي رحمه الله مع واحد من أهم القضاة في تاريخ القضاء اليمني، وهو العلامة عبد الملك علي إسماعيل المروزي رحمه الله. في عهد الشهيد إبراهيم الحمدي طيب الله ثراه، كان القاضي العلامة عبد الملك علي المروزي يشغل منصب رئيس محكمة أرحب. وفي أحد الأيام كانت منظورة أمامه قضية طرفيها من كبار أعيان أرحب، وبعد أن تم حجز القضية للحكم تفاجأ القاضي بحضور قرابة 30 مسلح إلى باب منزله، وهم من المدعى عليهم في تلك القضية. ولما خرج إلى صلاة العصر في المسجد قطعوا عليه الطريق وأشهروا بنادقهم إلى وجهه، فتسمر في مكانه مذهولا، ولكن برباطة جأش نظر إليهم وهم صامتين، ثم قال لهم: خير، ما قد به لهذا كله؟ فقالوا: شوف، والله لو حكمت علينا في القضية إنك حكمت على نفسك بالموت. ولما لاحظ القاضي أن المعتدين فيهم من الجهل ما لا يمنعهم عن ارتكاب حماقة قتله لو تحداهم، فقرر مسايستهم وقال لهم: ابشروا بحكم طيب نفوسكم، وهو لصالحكم من الآن، ولا حاجة لهذا التهديد والخوف مني. وبعد أن سمعوا منه ذلك الكلام أنزلوا بنادقهم. هكذا أعجبتنا، بس خليك فاكر يا قاضي إنك لو خلفت حكمك لخصومنا فجهز معه كفنك. ذهب المسلحين وعاد القاضي إلى منزله حزينا مقهورا، إذ كيف لهؤلاء التطاول والتجاسر على هيبة القضاء؟ وقبل موعد النطق بالحكم بيوم واحد ظل في منزله يراجع ملف القضية وهو في حيرة من أمره. وبينما كان شاردا يفكر في مخرج لتلك المعضلة سمع طارق يطرق باب منزله، فقال لولده: انظر من على الباب، فإن كانوا مسلحين فلا تفتح لهم الباب. فنظر ولده من النافذة فإذا على الباب شخصين مهندمين يبدو من منظرهما علامات الترف والثراء، فقال لهم: من أنتم؟ قال: نحن بيت فلان، وهما من الطرف الآخر في القضية نفسها. أين القاضي عبد الملك؟ قال لهم الولد: إن والده لا يقابل أحد في منزله، له قضية منظورة لديه، وأن عليهم لقاءه في المحكمة. لكنهما أصرا وبكل غلظة وأكدا أنهما يريدانه في كلمة قصيرة وسيخرجان من عنده سريعا. حينها تحرج القاضي منهما، خاصة وأنهما من كبار مديرية أرحب، ولم يجد إلا أن يأذن لهما بالدخول لمقابلته. وحين دخل عليه وبعد جلوسهما عرف أنهما الطرف المدعي في القضية التي حجزها ذلك اليوم للحكم، فقال: ما هو خبركم يا مدعيين؟ خبر خير، وجيناك بما تطيب له نفسك. وبعد سردهم لمقدمة مختصرة عن مظلوميتهم وأحقيتهم للحكم لهم، أخرج أحدهما من جعبته كيس صغير وفتحه أمام القاضي ثم دفعه إليه وقال: هذه ما هي من قدرك يا قاضي، ولو لم نكن أصحاب الحق ما أحرجناك، ويشتي تحكم لنا لكي يرتدعوا ويبتلعوا. فنظر القاضي إلى الكيس فإذا به جنيهات ذهب عددها 15 قطعة، فقال لهم: هذا الكلام مرفوض، ولا حاجة لي بمالكم. فقام الرجلان يقسمان الأيمان المغلظة أنها لك يا قاضي، وأنهما لن يأخذانها معهما مهما كانت الأسباب. وحينها صمت القاضي ولم يكرر عليهم رفضها، وقال لهم: خلاص، بكرة يكون خير في المحكمة. وانصرف الرجلان من منزله. وفي تلك الليلة بات القاضي حزينا على الوضع الذي وصل إليه حال القضاء في ذلك التاريخ، فقال لنفسه: لا بد من مخرج لهذه القضية، ولنفسه مما قد يناله في حالة الحكم لصالح أحد الخصمين. وفي منتصف الليل اهتدى إلى طريقة ذكية لم تخطر على بال أي من الخصمين، فقال: يجب أن يصل الأمر برمته إلى ولي الأمر الرئيس إبراهيم الحمدي ليتحمل مسؤوليته، ولكن ليس عن طريق طلب الأمن والحماية من الرئيس أو الشكوى له، فالقاضي منزلته كبيرة ترغمه على ألا يشتكي ولا يشارع.
ولكن كان ذكيا بحيث رتب طريقة ظريفة للفت نظر الرئيس إلى معاناة القاضي من انعدام الحماية وقلة الكفاية ولزوم سد حاجته ماليا حتى لا ينظر إلى ما في أيدي الخصوم أو يقع تحت وطأة هيمنتهم. فكيف صنع يا ترى؟ قام بإعداد حكمين متناقضين. الأول حكم أصدره لصالح المدعى عليهم وبما يتوافق مع أهواءهم وما يطلبونه، وختم منطوق الحكم بعبارة هذا حكم بالمهب، وأصدر حكما آخر لمصلحة المدعيين وبما تهوى أنفسهم أيضا، وختم منطوق هذا الحكم بعبارة هذا حكم بالذهب، وبين كلا الحكمين بعبارة واحدة معروضا على فخامة رئيس الجمهورية حفظه الله للمصادقة، وعليه تنفيذ الحكمين والله الموفق. وفي الصباح الباكر وقع على الحكمين وذهب بهما لمقابلة الرئيس إبراهيم الحمدي إلى مقر القيادة، مقر الأمن القومي حاليا، طالبا لقاء الرئيس لأمر هام، ولأن فخامته كان رجل دولة ويعرف أهمية القضاء ومكانة القاضي وفضله. لم يستمر وقوف القاضي طويلا على الباب، وحين دخل على الرئيس قام من مقعده ولقاه إلى الباب وسلم عليه بحرارة مقترنة بإجلال ومهابة وتقديرا للقضاء. يقول القاضي فأجلسني الرئيس وقال لي خير يا فضيلة القاضي، ما الذي تأمرون به؟ فقال القاضي خير بتوفيق الله، ما غير أريد مصادقة فخامتكم على هذين الحكمين، ولكن قبل ذلك أتمنى أن تطلع على الحكمين وتمعن النظر فيهما جيدا. فأخذهما الرئيس وأمر مدير مكتبه ألا يدخل عليهما أحد حتى ينتهي من القاضي. قرأ الرئيس الحكمين بهدوء وحرص ومسؤولية واهتمام، ولما أكمل الاطلاع عليهما سلمه القاضي جنيهات الذهب. فتملك الرئيس الحمدي الاستغراب ونظر إلى القاضي وقال ما هذا يا فضيلة القاضي؟ حكمين متناقضين في قضية واحدة، وما هي قصة الذهب والمهب؟ وضح لي. فشرح له القاضي ما جرى بالتفصيل، وكله حزن وألم وأمل في إيجاد حل لهذا الوضع الذي وصل إليه القضاء وحال القضاة في ظل قيادته للدولة. حينها وقف الرئيس وهرع إلى تلفونه الخاص وطلب اجتماع عاجل بوزير العدل ووزير الداخلية أيضا، ووعد القاضي بحل هذه الإشكاليات خلال 48 ساعة، معتذرا للقاضي بحرقة عما جرى ومتعهدا له بعدم تكراره مستقبلا. ولثقة القاضي بولي الأمر انصرف ولم يسأله ما الذي سيفعله، ولم تغرب شمس ذلك اليوم إلا بحبس طرفي القضية، وصدر قرار برفع مرتبات القضاة، كما وجه وزارة الداخلية بالضرب بيد من حديد لكل من يحاول النيل من هيبة ومكانة القضاء والقضاة. العلامة عبد الملك بن علي إسماعيل المرواني رحمه الله، رغم أنه تم تعيينه حاكما وقاضيا وعاملا في أكثر من منطقة منذ عهد الإمام يحيى وحتى العهد الجمهوري، إلا أنه استمر في أرحب لفترة طويلة بسبب أن أبنائها الكرام كانوا يصرون لدى السلطات آنذاك على بقائه حاكما عندهم، وحتى بعد أن أصيب بجلطة وشلل نصفي وطلب التقاعد، إلا أن أبناء أرحب واصلوا تحكيمه في حل قضاياهم حتى وفاته في التسعينات. وكان يقوم أحد أبنائه بحمله إلى خارج بيته ويجلسه على الكرسي بشكل شبه يومي لكثرة المتخاصمين لديه من أرحب وغيرها، وكانت أحكامه نافذة. فخلال عمله القضائي لأكثر من 50 عاما لم ينتقض له أي حكم من قبل محاكم الدرجة الثانية أو الثالثة.